السلام عليكم. اليوم رانا مع عماد، احسن عماد في العالم، مع عبد الرحمن. يدهي في الخبز. قدام نروحوا الجبل ناكلوا الخبز، قدام ناكلوا الخبز. مروان راح جبنا في القهوة. وين؟ هبط المنال، هبطنا نضحكوا عليه. هو يخلص. يا مروان، أنا في غابة حواس جدة، أنا مع l'équipe تاع ال networking. مسكين الحال. ها حميد، ماما، نبيل، مستر سعد، هاكينج. يا مروان، عماد، تشوف يا اخوي ليكيب يا اخوي.